A total of 32 athletes will represent Iraq in 13 sports at the 19th Asian Games, which will open in China's Hangzhou on September 23rd. Haitham Abdul Hamid, Secretary General of Iraq's Olympic Committee, said that the Iraqi delegation's ambition is to make a breakthrough and achieve medals. الطموح أنه يكون مشاركتنا ليست مشاركة للمشاركة فقط وإنما مشاركة لتحقيق الإنجاز وأن يكون هناك بصمة موجودة على منصات التتويج. هذا طموحنا وهذا هدفنا وإن شاء الله التوفيق من رب العالمين. Ahmed Jassim Mohammed, supervisor of Iraq's national judo team, said that he was looking forward to one of his team members winning a medal. واستعداداتنا موجوده ان شاء الله في وزن 81 اللاعب الدولي سجاد غانم صحن وكنا يعني امل في حصول على احد الاوسمه متقدمه في لعبه الجودو. With full confidence, judoka Hossein Ali Hussein said the team is ready for the tournament and hopes to achieve something. المرحله القادمه ان شاء الله مرحله انجازات، عازمين الكادر التدريبي واللاعبين على هذه المرحله وان شاء الله نكون قد المسؤوليه ونحصل لنا وسامه بدوره الالعاب الاسيويه او مشاركه مشرفه للعراق من خلال لعبه الجودو. The Iraqi delegation also expressed expectations for the Hangzhou Games. هو متوقع وإنما يقين أنه الدورة سوف تنجح إداريا وتنظيميا، خاصة الصين سباقة في تنظيم محافل ليس فقط على مستوى آسيا وإنما على صعيد العالم، خاصة أنها قد استضافت أيضا دورة الألعاب الأولمبية. شيء اعتيادي هي مجربه يعني الصين على دائما تجرب الالعاب بكل البطولات وتنجح، اذا كانت العاب اسيويه واذا كانت بطوله اسيا للجودو واذا كانت كل الالعاب هي تعرف يعني امكانيه متطوره بنى تحتيه موجوده.